سلام البنات، اهلين، واش حوالكم؟ ça va؟ لاباس؟ صحتكم bien؟ الحمد لله يا ربي، ان شاء الله كامل تكونوا بخير وانتم تشوفوا في la vidéo تاع اليوم. اليوم ان شاء الله راح نشارك معكم الطاولة تاع ثالث يوم رمضان. درت حاجة خفيفة ظريفة parce que ولينا ما ناكلوش، الحق تاع ربي الماكلة ماناش ناكلو فيها، عدنا نحتموا فيها على رواحنا بسيف غير باه ما نطيشوهاش. اليوم قلت ندير حاجة خفيفة ودرت لكم وصفه تاع تشيز كيك يهبل. Alors بديت اول حاجة بالفلفل. شوفوا انني نحط لكم ون partager لكم les photos ونشوف تعليقاتكم، ومزيه انا نصور كلش ومن بعد نشوف انتم مش حابين ون partager معكم. donc شفتكم كامل تسقسيو على الوصفة تاع الفلفل اللي درتو. Alors تجيبي الفلفل الحلو، تنحي له الزراعه، ديروا فيه الملح باه ما يتقلاش ماسط، وتقليه normal كيما نقليو الفلفل عادي. ديري الفلفل الحلو وديري الفلفل الحار على حسب الذوق، يعني اللي تحبها تجي محرحره. انا الجدة ديرها حارة تقتل، و donc هنا ما يحبوش الحار ياسر. Alors درت غير قرن واحد، قليتهم نحيتهم à côté. جبت طماطم تاني، قشرتها وقليتها مع سنة تاع الثوم والملح. خليوها تتقلى على نار قليله في هذيك الزيت تاع الفلفل، وروحوا للفلفل نقشروه بعد ما يبرد، نحيولو القشرة. الطماطم شتو درت طماطم تاع الصيف هذيك الطويلة، لقيتها فرحت خلا malgré مش وقتها، ما فهمتش كيف تم بالدرك، انا على بالي بها طماطم تاع الصيف هذيك. قلت لكم درتها في الملح وخليتها تتقلى، قصيتها des rondelles بعد ما قشرتها. الفلفل تاني برد، قشرت ونحيت له الزريعه ونقصو. هذه ديرها جداتي، انا كنت نموت عليه عبالكم في رمضان، نسخف عليه خلا انا وعمي نقولوا لها في رمضان غير ديريه لنا مع كسره مطلوع، يهبل ما يتشبعش. ومن بعد الفلفل تاعك تحكميه تقصيه، ما تقصيهوش رقيق، تقصيه carré ات هكا يكونوا باينين ومشي كبار ياسر، المهم تقصيه. ونروحوا للطماطم نلقاوها déjà طابت. شوفوا الطماطم راكم نديروها des rondelles، بصح كي طيب تذوب. كي تطيب الطماطم تذوب كيما هكا، نرجعوا ليها هذاك الفلفل اللي قليناه وقشرناه ونخليوها تقعد تكتك، نخليوها تقعد تكتك هكا على نار حتى الفلفل هذيك يزيد يدبال ويتشرب لي ديك الطماطم، والطماطم تشرب الماء تاعها. نخليوها شغل تتجمر ودوك يتبدل اللون تاعها، دوك تتعسل خلا. كي تتعسل لنا كيما هكا تشوفوها نشفت من المقله، يعني ولات تلصق في المقله، ندير لها زيت زيتون ونطفي. ادي ديرها جده كيما هكا بالذات، بصح جده تكتر الحار، تعمرها بالحار، توكلي وتبكي، بصح بنينه بنينه وتوكل خلاص. كي تعود حارة الحار يوكل، توكلي ما تقولي ما كليتش. وراهي واجدة صدقوني بنه. نروحو باه نديرو سلطة César تاعنا. salade César، جبت مقلة درت فيها شوية الزبده، عندي les escalopes تاعي، صدر تاع دجاج ولا صدر تاع dinde اللي متوفر عندكم، ونحطو يتقلى على نار قاويه باه يدي لي التحميره ديك المليحه من برا من les côtés مجويه في زوز. نقليه من ومن حتى يتحمر، ندير له رشه تاع الملح، الملح bien باه ما يجينيش ماسط، راكم تعرفوا سكالوب يحب الملح. وندير له رشه الفلفل الكحل ونخلي النار قوية، ما نقص لهاش باه ما يطلقليش الماء تاعو ويجيني يابس، juste باه يتحمر لي ويطيب même temps يدي لي ديك التحميره المليحه. شوفوا يتحمر لي كيما هكا ويكون واجد. شوفوا salade César راهو سكالوب فيها حاجة مهمه، راهو لازم، راهو مكون اساسي في ال salade César. شوفوا سلطة شباعي، فيتامين صافي، تاكلها هي وما تزيديش. عندي الخبز يكون بايت، حكمته قصيته هكا des carrés صغار، des cubes. ديروا pain de mie ولا ديروا خبز normal، انا درت خبز normal ماشي محتم، مهم خبز وتقصوه ودخلوه للكوشه يتحمر، يولي عندنا pain grillé. روحوا نخدموا la sauce اللي درت فيها المايونيز، درت فيها عصره تاع القارص، تجي صوص هكا ثقيلة وتجي حامضه، ما تجيش خفيفة كيما الفينيغرات تاع السلاطه. درت فيها شوية تاع الخل وزدت عليها شوية تاع الموتارد. انا نحب la vinaigrette هذيك اللي تكون حامضه، قلت لكم كون ما تعودش السلطة تاعي حامضه ما نقدرش ناكلها، نحس روحي ناكل في الحشيش. Alors درتها حامضه، درت المايونيز، القارص، الزيت والخل، ودرت la moutarde ونخلط مع زيت زيتون. الله تحبوا ديروا الزيت، اللي ما يحبش زيت زيتون يدير الزيت. تقدروا اذا شفتوها ثقيلة ياسر parce que فيها المايونيز وزيت زيتونه حتجيكم ثقيله، تقدروا تخفوها بشوية ماء، نزيدو شوية ملح شوية فلفل كحل وتكون واجدة. تجي هكا ثقيلة. نجيبو récipient، salade César تتحط في صحن غارق، في غرفيه كيما نقولوا. درت فيها سلطة خضراء، درت فيها شوية تاع البصل، ودرت فيها بصل خضاريه، تحبوا ديروا بصل اخر ديروا كما تحبوا، يبقاو المكونات الاختياريين ليكم نتوما. الحاجة الاساسية في ال salade César هي les escalopes، سلطة خضراء، وال pain grillé، هادوما الاساسيين، والباقي ديروهم من عندكم. انا درت ال tomates cerises، درت البصل، درت les escalopes اللي كنت قليتو، زدت عليهم ال pain grillé من الفوق، خبز المحمص. شوفوا السلطة فيها من كلش. فيها الخبز، فيها الخضرة، فيها الدجاج، فيها البروتينات، فيها كلش. ثم ديراها في رمضان حاجة صحية، هي بنينه. درت غرفيه والحق تاع ربي والله تكلت قعدت منها غير شوي، قلت نخليها الغدوه ما نطيشهاش علاه الفساد. من الفوق زينتها ب tranche تاع سكالوب غير باه يعطيني داك الديكور، ومن بعد يديروا فيها تاني فرماج. كل واحد واش عنده. انا كان متوفر عندي في الدار الكامومبير، كان يابس شوية يعني جديد حكم روحه مليح هكا حبيت، وانا تاني ما يجيش دايب، يجي كاريات كاريات. اللي عندها قوده تقص، gruyère تقص، شيدار تقص، قصوا des carrés هكا كيما عقد الكاريات تاع ال pain grillé وطيشوها مع يجي فيها تاني الفرماج كيما هكا، ماشي fromage blanc، fromage gruyère، gouda، cheddar اللي عندكم، المهم فرماج يابس. ومن بعد درت لها الزيتون من الفوق، ودرت لها العظام مغليه، عظام بيض مغلي، والسلطة تاعي كانت واجدة فيها من كل خير، تهبل روعه، حاجة présentable وحاجه بنينه وفيها المنافع السبعة كل. حطوها في الفريجيدير ونروحوا نديروا التحلية تاعنا. اني نخدم معكم بالترتيب كيما راني نخدم في الكوزينة. donc نروحوا نخدموا التحلية. راح نديروا cheesecake chocolat. جبت الروبو وجبت الماكسون، gâteau ماكسون، وراني نفرغ فيه، درتو كامل رحيتو كل parce que الباطه فيها غير 4 كعبات، مش كبير مش معمره ياسر. درت الجاتو ماكسون تاعي، خليت منه deux boîtes، خليت deux boîtes بها، واحدة نزين بها واحدة نكمل بها الوصفة تاعي. رحيتهم في الروبو، ومن بعد دوبت الزبدة، زبدة مارغرين، زبدة تكون بنينه، دوبوها وتقعدوا تزيدوا فيها للكاطو. الكمية الكاطو تبقى على حسب ال cerceau اللي انتم حتستخدموه تعملوا به. انا ندير عيني ميزاني، ما نكتبش عليكم كيما جات تجي، انا ندير بركة وكيما جات تجي، جات رقيقه جات خشينه ما يهمنيش. ونقعد نزيد في الزبدة. انا الزبدة ما درتش كيما يديروا البعض، يديروا غير شوية الزبدة ويقعد مرمل ويتفتت. انا كثرت الزبدة جاني طري، والكاطو شرب لي ديك الزبدة، جا بنين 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 بنين، وجا مشرب وجا طري خلا من تحت. alors هكا بسستو بديك الزبدة، وزدت فيه اختياري، زدت فيه شوية مكسرات، كانوا عندي مكسرات قلت نزيدهم فيه، كانوا في الصحن حيت نداو قلت نطيشهم معاه، زدتهم فيه وابلاطيتو. انا ما نخدم ni بكاس ni نبلاطي بكاس ما والو، نبلاطي بيدي، سقمته بيدي وحطيته في ال congélateur. روحوا للكريم، درت فيها كاس تاع la chantilly، جبت كاس تاع حليب bien glacé يكون بارد، ونزيد في الحليب بشوية. شوفوا الحليب واش درت، تدغي شوية تاع حليب والضرب، ونقعدو نزيدو في الحليب بالتدريج. شوفوا meilleure chantilly خدمت بها في حياتي هي هادي، كريستال اسمها، احسن نوعية تاع شونتي تخدموا بها تقدري تشراها في حياتك. شوفوا عقد ما تزيدي الحليب وهي تطلع، وقعد ما تضربي وهي تتقال. احسن نوعية شونتي خدمت بها في حياتي للامانة، ماهيش publicité ولا كون عينيني وريت لكم الشكاره تاعها ولا، بصح حاجة ملاحة نفيدكم بها، خاطر انا قدام مرة يغدروني في الشونتي ونلقاها ماشي ملاحة وتفسد لي التحليات. احسن نوعية تاع شونتي كريستال، اشريوها على ضمانتي. دوك تشوفوا بعينيكم انا نزيد في الحليب وهي تتقال، الحليب ما نديروش على ضربه. وشوفوا ننصحكم اشريوا نوعية تاع شونتي ملاحة، راهي تفسد لكم، كنت تعود ماشي ملاحة تفسد لكم التحلية تاعكم كاملة، وتجي تتعلق وتجي دايبه وتسيل، ثم التحلية راح تفسد. شوفوا درت غير نص كاس تاع حليب وزدت deux flans yaourt، هذاك yaourt flan تاع شوكولا كيما كراميل وهو شوكولا، درت زوز وما حبيتش نكمل الحليب، قلت ندير الياغورت تاعي ونخلط صح بالك تجيني خفيفة. وهكاك قعدت نخلط وتقالت، وقعدت نزيد في الحليب بشوية حتى وصلت للقوام اللي راني حباتو. شوف تسمى درت كاس تاع الحليب بكاس ناقص هكا deux doigts، ناقص زوز اصابع هكا، كاس الا ربع قولوا تاع حليب، مع كاس تاع la chantilly، مع deux boîtes تاع ياغورت هذاك تاع الكراميل تاع ال chocolat، flan chocolat، واه ما لقيت كيفاه نسميه، flan chocolat و ça y est. شوفوا واش خليت في الحليب، قول واحد زوج صوابع. جبت باطا ونص تاع Ambassadeur ولا شوكولا بالحليب، chocolat noir، انتم وذوقكم، انتم كيما حبيتوا، تحبوا ديروا حتى ميلكا بالبندق، ديروا ميلكا اوريو، اللي حبيتوا انتم، شوكولا اللي عندكم. علاه؟ لانه الدور تاع الشوكولا هنا في الوصفة هي اللي راح تحكم لي تشيز كيك، راح تجمدهولي، ما نحتاج فيه ni gélatine ni كريمة سائله ni والو، الشوكولا هي راح تجمد لي الكريمة تاعي. طلعت la chantilly مع الحليب مع زوج علب تاع flan chocolat، yaourt chocolat. كي طلعتهم زدت لهم باطا ونص تاع شوكولا بالحليب ولا chocolat noir، دوبتها فوق bain-marie فوق حمام مائي وزدتها، وجبت باطا تاع gâteau ماكسون وفتتها. الشوكولا ديروا واش حبيتوا انتم، المهم ديروا شوكولا دوبوها وزيدوها. خاطر الدور تاع الشوكولا هنا راهو كيما الجيلاتين، هو اللي راح يجمد لي تشيز كيك. ça y est، ونفتت فيها باطه تاع الكاطو. الكريمة تاعي راهي واجدة، تجيكم بنينه وكلها ذوق شوكولا، وتجيكم حكمه روحها، تجيكم تهبل. جبت ال cerceau اللي درت فيه الكاطو من تحت، طبقه تاع الكاطو ماكسون دي رملته بالزبده، يجي بنيني يهبل، يجيكم طري الكاطو ما يجيش احرش في الفم. نفرغ فيه الطبقة تاع الكريمة اللي خدمناها، نحاول اني نعدل لها الوجه تاعها باه تجيني مسطحة وتجيني كاملة قد بعضها، ما تجيش جهة اكبر من جهة. وهنا جبت هكا كي spatule، هذه مش spatule، انا منفوخ نزوخ عليكم، هذه الوحدة اللي شريناها مع الفريجيدير. كي تشريو فريجيدير جديد تلقاها في ال congélateur، هذه نحيو بها la glace، قلت نعود نخدم بها في بلاصة spatule. عدلتها ودخلتها لل congélateur. كنت انا نقلي في البوراك، قلت le temps يبرد تشيز كيك شوية نروح نخدم ال glaçage ولا الكاناش اللي يجي من الفوق. دوبت بطه تاع الشوكولا بالحليب، زدت لها، قعدت نزيد، زدت لها غير قولوا فنجان تاع كريمة سائله، ما يهمش الكمية، انا هنا ما نديرش بالميزان ولا بالكيل، l'essentiel عندكم باطه الشوكولا وعلى حساب ال moule تاعكم، على حساب ال cerceau تاعكم، وزيدوا لها شوية تاع crème liquide بركة كي تحسوها بلي خفيفة شوية ça y est. خاطر الدور تاع crème liquide هنا كريمة سائله انه كي الشوكولا كي تبرد تقعد طرية، ما تيبسش، ما توليش يابسة حاجره. ونديروها فوق الحمام مائي كيما هكا حتى تشوفوا الكناش تاعكم ولا كيما هكا خفيف سائل. تخلطوا غير شوية نحا منو ديك السخانه القوية، تخرجوا تشيز كيك من ال congélateur بارد à glace، وتفرغوا فوق الكناش وليه ليه خفا زربا كما يقولوا، تمشيوه خاطر يجمد لكم في ساعة، مشيوه هكا فوق التشيز كيك ويكون واجد. دخلوه ال congélateur يبرد لكم très très bien، تحكم روحها. انا خليتها حتى بعد الفطور، le temps اللي رحت قليت البوراكه تاعي. هنا راني نقلي في البوراك وبين وجد الطابله، كان déjà قرب المغرب. درت البوراك على النبي، ماما قالت لي ما ديريش البوراك اليوم، قلت لها لا ما نقدرش، لا استطيع طابله تاع رمضان بلا بوراك، ما نقدرش، malgré ما عدناش ناكلو، بصح حنا نحق ناكلو في السحور، ما عادش يقعد ما ناكلوش في الفطور، بصح في السحور ناكلو. وجدت الطابله، حطيت السلطة، حطيت الفلفل تاعي اللي خدمته، البوراك، الخبز، اليوم سخفت على المطلوع، اليوم ان شاء الله ندير مطلوع. الحريره، حريره طيبتها جديدة اليوم، طيبت على نهارين، النهار الاول والثاني، واليوم ثالث طيبت برمه قعدت لي منها، تسمى اليوم الرابع ما نطيبش. ودرت ال frites omelette، طبله خفيفة ظريفة مع مرقه حلوة، الله الله ولهنا والحمد لله يا ربي. غير ناكلو هادوما برك. السلطة قلت لهم تكملوها، حطيتها لهم في السحور قلت لهم تكملوها، ضربوا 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 حتى قعدت منها شوي. فطرنا والحمد لله، ريحنا، غسلنا القرابج، تكينا، ربوزينا شوية. انا كرعيه ضروني الحق، حرقوني، عييت من الوقفة، الوقفة تعيي حق تاع ربي. ورحت في الليل شوية احتجت على الليل نديمولي معاكم التشيز كيك باش تشوفوه. كي تعودوا حتقصوه جيبوا موس دخلوه في المسخون ونحيو هكا الحواشي بالموس، وزيدوا دخلوه في المسخون وقصوا. كل ما تجي حتقصي يمسحيه ودخليه في المسخون باه الشوكولا هذيك تذوب وتمشي في الموس، فهمتوا؟ باه ما تفسد لكمش la forme. وقصوا يتقسم معكم بكل سهولة ويجيكم حاكم روحو، يجي crémeux و même temps يجي واقف، ما يجيش الشونتي هذيك دايبه، تجي جامدة حاكمه روحها. الكاطوني من تحت مشرب طري، روعه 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 في الفم، ماهوش احرش. شوفوا كيفاه الكريمة تاعو حاكمه روحها، شوف جاء ما شاء الله. نتمنى انكم تجربوه وابعتوا لي تطبيقاتكم على الانستغرام، وان شاء الله يكونوا عجبكم وصفه تاع اليوم. خلوا لي تعليقاتكم اذا تحبوا اي وصفه نديرها لكم. تهلاو في روحكم وصحة فطوركم، bye bye.